عليكم، نتمنى انكم تكونوا مزيان وبصحه جيده. هذا الفيديو هذا غنهضروا على الفرنسيه. انا نهضر لكم على الفرنسية ذات المعامل 4. كيفاش نبدا نخدم لهاد المادة وانا ما عنديش مع الفرنسيه؟ اول حاجة نهضروا على هاد القضية هذه. الناس اللي كيقول لك انا ما عنديش مع الفرنسيه، بعدا اول حاجة شكون طلب منكم الفرنسيه؟ شكون طلب منكم la langue؟ الجهوي هاد المادة هذه ما كتطلبش منكم يعطيكم واحد ال texte من راسهم ولا شي histoire ولا شي قصة اللي اول مرة كتشوفها باش غادي تجاوب. يعني هي فيها معلومات ديال les romans اللي déjà نتوما خدمتوهم وعقلتوا عليهم، غتجيبو مزيان، ما عندهاش علاقة ب la langue. بالنسبة للدروس مثلا les champs، les figures de style، اي حاجة كتكونوا نتوما سواء عندكم مع الفرنسية ولا ما عندكمش مع الفرنسية كتكونوا موجدينها قبل، كتعقلوا عليها، كدوزوا بها الامتحان. les romans راه عندكم، les questions اللي كيتعاودوا، حيت بزاف ديال التلاميذ كيقول لك انا باغي نجيب 10 غير باش ما تطيحنيش الفرنسيه، بغيت نجيب فيها 8، قربت المعدل باش ما تطيحنيش الفرنسيه. مع العلم على انه تقدر الفرنسي هي اللي تطلعكم المعامل 4. ما عندكش مع الفرنسيه، ما كتجيبش فيها، واخا تكون في القسم ما كتجيبش فيها مزيان، ممكن تجيب حتى 16 في الجهوي الا خدمتي les questions اللي كيتعاودوا، les figures de style كلهم في les romans ثلاثة بيهم، داك الطابلو الاول تخدموه، ال point de vue. يعني بعدا دابا تفاهمنا على ان تحيدوا هاد الفكرة هذه من بالكم. ودابا يلا نبداو. اولا نديروا واحد الاطلاله خفيفة على الاطار المرجعي. غنلقاو ان الامتحان فيه l'étude de texte اللي فيه ال contextualiser، ال analyser وال réagir، وفيه ال production écrite. بالنسبة l'étude de texte كيكون عندنا فيه واحد le texte ماخوذ من واحد le roman، كيعطيو فيه les questions de compréhension ولا situation de passage. هادو عليهم 2 points، عليهم جوج النقاط، وهادو ساهلين، يعني غتدخلوا الامتحان cadeau. الطابلو اللي كيعرفوا كلشي، هذا ما كاينش اللي كيزقلوا. الطابلو كلشي كيجاوب عليه لان ما في غير معلومات ديال l'auteur ديال في ثلاثة ديال les romans كيكون فيهم le nom de l'auteur، le genre littéraire، titre de l'œuvre و siècle ولا date de publication. هادو ساهلين. كتبقى la situation de passage غادي نديرها معكم، حتى هي راه ساهله. كيعطيكم situer le passage par rapport aux événements précédents، يعني هادي فيها الحوجات اللي خاصكم تكونوا نتوما عارفين على شنو هما الحوجات اللي خاصكم تعرفوا على هاد l'œuvre هادي. بالنسبة l'analyser، دابا انا كنحاول نعطيكم الشكل ديال l'examen كيفاش كاين، كيفاش داير الشكل الخارجي ديالو، وعاد غادي نتعمقوا بطبيعة الحال في les questions. بالنسبة l'analyser اللي فيه هو اللي كيكون فيه les cours. بالنسبة كاين عندنا les figures de style، discours direct ou indirect، la focalisation، le champ lexical. هنا هاد تقريبا هادو الدروس ديال les langues غنخدمو معاكم ان شاء الله toutes les figures de style. اي حاجة كاينه في les romans بثلاثة بهم غادي نديرها معاكم. نتوما ما عليكم غير تراجعوا وتكتبوهم عندكم وتعقلوا عليهم. يعني هادوك les questions اللي كيتعاودوا في l'examen، زيد عليها les figures de style، ال discours direct ou indirect، غادي كلهم غادي نديرهم في الفيديو جا ان شاء الله في واحد الطابلو. هنا كنحاول نعطيكم les questions ديال l'examen بالترتيب باش تعرفوا l'examen. بالنسبة لل réagir هي عندنا ال point de vue اللي كتعطيو الراي ديالكم على حساب le texte اللي تحط نهار الامتحان. مثلا كيقول لك votre avis، pourquoi لاله زبيده علاش مشات لهاد البلاصه، علاش شنو دارت هنايا؟ كنتوما كتعطيو الراي ديالكم. يعني هنايا خاصك تعطيو الراي ديالكم وتعرفوا باش تبداو ال point de vue. حتى هادي راه خدمتها مزيان، خدمتها تقريبا في les examens كلهم. عليها جوج النقاط، يعني غتدخلوا الامتحان غادي تديوها معاكم في الكارطه بحال les figures de style. يعني حاولت نخدم كل حاجة درتها بوحديتها في واحد الطابلو، غنبارطاجيها معاكم في الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. هنايا شي حويجات غتاخذوهم معاكم الامتحان، غتاخذوهم في الكارطه، غتديوهم معاكم، الاجوبة غتديوها معاكم، يعني اللي باينين وواضحين وعارفين غيتحطوا، خاصكم غير نتوما تراجعوهم. انا راه وجدت لكم كل شيء، غنعطيهم لكم في الفيديو الجاي، نتوما عليكم غير تراجعوهم وتكتبوهم عندكم، بحال figures de style، بحال discours direct ou indirect، la situation de passage، هادو les questions، les points de vue، هادو les questions اللي كيتعاودوا غادي يكونوا. عاد زيد عليها les questions ديال vrai ou faux، les questions ديال le texte على حسب الفهمه ديالكم. يعني هنا سواء كان عندكم مع الفرنسية ولا ما عندكمش، يعني غادي. غادي تجاوبوا كل ما جمعتوا ال vocabulaire وعقلتوا. يعني الكلمات غتدربوا عليهم، ما عنديش مع الفرنسيه، non، الكلمات غتدربوا عليهم، تكتبوهم صحاحين، les vocabulaires غتعقلوا عليهم، اي حاجة تحفظوها. حتى من les romans ماشي بالضرورة تقراهم كلهم، تقراهم صفحة بصفحه، phrase ب phrase، باش انكم تجاوبوا مزيان، لانه راه chapitre غتنسيكم chapitre. ممكن تقراوه غير مرة واحدة باش تخرجوا les figures de style، باش تخرجوا ال synonymes ديال واحد. يكون واحد القصة بالعربية وتكون طويلة بحال la boîte، الا قريتوها راه ما غاديش تعقلوا على الاحداث ديالها الا ما درتوش واحد الملخص، ال résumé. ضروري ديروا ال résumé ديال كل chapitre وال résumé ديال en général على le roman كله، ودوزو directement تشوفوا les questions اللي كيكونوا فيها، شنو هما les questions اللي كيتحطوا. هذه الطريقة الصحيحة باش انكم تجيبوا مزيان. وهنا الا عقلتوا على الطريقة ديال الجواب غادي تعاونكم حتى في ال production écrite، حيت راه رديتوا البال، الفرنسية كل ما حفظنا les vocabulaires، كل ما قرينا، كل ما راه غتولي تردوا البال لراسكم انكم كتوجدوا لواحد le roman غير باش دوزوا الامتحان، غتلقاو راسكم طورتوا المهارات ديالكم في الفرنسيه، تولي عندكم الفرنسي مزيانه، غتقدروا ممكن تفهموا ال sujet علاش كيهضروا. نتوما غير حاولتوا انكم يعني داك le vocabulaire اللي راكم كتوجدوا، ديك les questions اللي كيتعاودوا، راه حتى هما متعلقين بال production écrite، انهم مرتبطين بيناتهم، حاجة كتعاونكم في حاجه. حتى بالنسبة لل point de vue، غتعقلوا على هاد les questions هادو، غادي تعاونكم في ال point de vue. Donc بالنسبة لل production écrite اللي فيها texte argumentatif، عندنا ال plan dialectique وال plan simple. هادي خاصكم تركزوا عليها مزيان لان ما عليها 10 النقاط. هنايا غير كيتحطوا les sujets اللي كيكونوا متعلقين بكل roman، يعني les sujets مثلا في La Boîte à merveilles، ها هما les sujets اللي كيكونوا فيها، ناخذ كل sujet ب les arguments ديالو pour ou contre. نمشي le roman ديال l'Antigone، غنمشي ناخذ les sujets اللي كيتحطوا، les arguments pour ou contre. بالنسبة le plan dialectique، والاغلبيه ما كيتحطش le plan simple، ما كيعطيوش واحد la définition، كيعطيو pour ou contre. و la même chose بالنسبة Le Dernier Jour d'un condamné، غادي les arguments هادو غادي تزيدوهم على المنهجية اللي غادي تصايبوا نتوما من عندكم. راه واخا يعطيكم شي واحد المنهجيه، ما غاديش تاخذوها مجموعين كلكم غتكتبوا منهجيه وحده. دابا راه كاينين بزاف ديال المنهجيات اللي باش كتبداو ال production، كتعمروا الفراغات. بالنسبة اللي ما عندوش مع الفرنسية ماشي مشكل، ممكن يديروا هاد الطريقة هذه، غير هو غتحاول تاخذوا كل بزاف ديال المنهجيات وتحاولوا ديروا شي حاجة من عندكم نتوما، بدلوا شي حاجه، زائد هذوك les connecteurs logiques اللي كتربطوا ما بين كل argument، وزيد عليها باش كتبداو l'introduction، وديك la question اللي ضروري تعاودوا تكتبوها في l'introduction، وحتى la conclusion باش كتبدا بحال enfin، ensuite، et. هنايا الفرنسية بصفة عامه، كل ما خديتو معلومات اكثر، اجوبه ديال اسئلة كتكرر في les romans، احسن بكثير غتكون من واحد عنده مع الفرنسية وقرا les romans ونسى على الاحداث، يعني غادي تمشيو directement الاسئله. انا قلت لكم غنخدم معاكم ان شاء الله باذن الله les questions de langue و les questions ديال le texte اللي كيتعاودوا في كل roman ان شاء الله باذن الله. هادشي اللي كاين. نختم بالصلاة على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.